جبتلكم النهاردة أسهل طريقة لحفظ irregular verbs in English اللي هي الأفعال الشازة أو الغير منتظمة في اللغة الإنجليزية اللي بسببها ناس كتير قوي بيحسوا الإنجليز صعب ومحتاج حاجات كتير تتحفظ والأفعال بيزد تبقى صعبة جدا وتحولتها أو تصريفاتها صعبة اللي هي زي فعل go, went, gun وهكذا طريقة دي يا جماعة فعلا هتسهل لكم الحفظ وكمان أنتو لو شغلتوا الفيديو كذا مرس سمعتوها كذا مرة وانتو في العربية وانتو وقفين في المطبخ وانتو في أي حتة شغلتوها كذا مرة فعلا هتحفظوا الأفعال دي بطريقة سهلة جدا تنسيش تعملي subscribe لو انت لس جديد في القناة وكمان تعملي like على الفيديو إن عجبك يلا بينا نبدأ بصوا يا جماعة احنا نقسم هم groups, groups كل group انت بفروض ان انت تحفظوا في يوم أو لو انت بقدرتك ان انت تحفظ أكتر it's okay ما فيش مشكلة احفظ أكتر كل group هيبقى بنفس النغمة أو نفس rhyme كده اللي هو نفس الصوت بتاعه في الآخر فده هيسهلك كتير قوي ان انت تحفظه بدل ما تقعد تحفظه بالأبجادية واللي هي موجودة في الكتب وبطريقة صعبة جدا تعالوا كده نجرب الgroup الأولاني ده مش هنغير أي حاجة في الverb base form يعني أصل الفعل اللي هو infinitive form اللي هو المصدر يا جماعة ده المصدر الصف اللي هو قدامكم ده المصدر الpost simple اللي هو التصريف التاني اللي هو العمود التاني اللي هو التصريف التاني بتاع الpost simple الصف التالت أو العمود التالت ده الpost participle اللي هو التصريف التالت يلا بينا نبدأ قط هتفضل زي ما هي قط قط يبقى قط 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 put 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 set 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 coast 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 hit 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 hurt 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 shot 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 let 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 fit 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 quit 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 ممكن تبقى quitted quitted اللي تنصح bet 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 الgroup التانية يا جماعة بصوا كده هنغير فيه ايه؟ هنغير فيه آخر الverb يعني هتبقى فيه t في الpost simple زي build هتبقى built belt يبقى build belt belt feel felt felt send sent sent lose lost lost dream dreamt dreamt leave left left learn learnt learnt mean meant meant keep kept kept lend lent lent bend bent spent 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 شايفين يا جماعة الرائم؟ شايفين الصوت العام اللي زي في الآخر؟ كلهم بينتهوا بتي وفي تعديل بسيط ممكن يبقى في النص وممكن يبقى لأ نكمل نفسي group learn learnt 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 mean meant meant spell spelt spelt spill spilt spilt smell smelt smelt kneel knelt knelt sweep swept swept weep wept wept burn burnt burnt lean lent lent وبكده نبقى خلصنا group الثاني نخش على group الثالت ركزوا برضو في التغير وشوفوا كده أنا غيرت ايه write wrote written غيرت الآية اللي في النص وكمان ال past participle خليت فيه EN في الآخر write wrote written drive drove driven break broke broken rise rose risen steal stole stolen wake walk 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 freeze froze frozen speak spoke spoken shake shook shaken take took taken ride road ridden group group الرابع group الرابع ده هينتهي ب o u g h t هناخد اول حرف بس من الكلمة من ال verb الاساسي ونحط في الاخر o u g h t بصوا كده buy boat boat شايفين انا شلت استخدمت اول حرف بس اللي هو ال b وحطت في الاخر o u g h buy boat boat يلا معايا بقى think هناخد اول حرفين think thought thought fight thought thought bring brought brought seek sought sought شايفين يا جماعة كله ب o u g h t معايا بس اخر اتنين مش هيبقى o u g h t هيبقى a u g h t يعني catch coat coat teach taught taught نيجي على group الخامس pay paid paid شايفين انا عملت ايه شلت ال y وحطت id lay laid laid say said said sell sold sold hear heard heard foretell foretold foretold tell told told شايفين انا غيرت هنا يعني لو احكستو في ال verbs اللي هي ال past simple وال past participle هتلاقي الاخيرهم كلهم دي نيجي على ال group اللي بعده blow هنشيل ال o اللي في النص وهنحط e blue blow blue blown بصو شايفين انا عملت ايه دلوقتي حاطيت e w في ال past simple وحاطيت n في الاخر في ال past participle blow blue blown draw drew drone grow grew grown fly flew flown throw through thrown no new known شايفين يا جماعة نفس النغمة ازاي لطيفة جدا الطريقة يعني لو انت اخدت group كل يوم او groups او 2 groups الموضوع هيبقى لطيف جدا وتحفظهم خلال ثلاثة اربعة خمسة ايام بالكتير خالص او لو انت بتحفظ بسرعة انت ممكن تاخد آآ تاخدهم كلهم مرة واحدة او تاخد نصهم في يوم والنص التاني في يوم اهم حاجة تسمعهم كتير في كزا مكان عشان آآ يعني يلزقوا في موخك begin began شايفين هنغيارت A في group السابع الآي شلتها وحطيت A في الpost simple وحطيت U في الpost participle Begin, began, begun Drink, drank, drunk Swim, swam, swam Sing, sang, sung Give, give, given هنا مختلفة شوي Forgive, forgave, forgiven Hide, head, hidden شايفين الاختلافات هنا بقى group الcollection اللي هو مختلف شوية عن اللي فات لان انا مش عارف احطهم في group مع بعضهم فالgroup ده يعني مش عارف اعمله نغمة معينة فقلت اجمعه لكم في الاخر كلهم مع بعضهم يعني مثلا بي هتبقى was or where يعني بي اللي هو a verb to be بيبقى في الماضي بتاعه was where البost participle بتاعه been been, was where, been have, had, had feed, fed, fed meet, met, met read, read, read eat, ate, eaten do, did, done go, went, gone run, ran, run make, made, made stand, stood, stood understand, understood, understood وكده يا جماعة نبقى خلصنا الفيديو خلصنا the regular verbs اتمنى ان انا نكون فيدتوكم باي حاجة ما تنسوش تعملولي like للفيديو لو عجبكم او استفدتو بي وكمان تكتبولي comment لو انا ما حطيتش verb معين من ال verbs حطولي comment عايزين تصريفات وانا هقولكم التصريفات بتاعتو وكمان لو انتم عايزين تحطولي في ال comments رأيكم ايه او اعملوكم فيديوز ايه تانية قولولي وانا هعملها لكم انت في قناة Easy English with a man اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة